اهلا بكم يا جماعه. النهارده هنشرح تجميع سمارت كار والتوصيلات بتاعتها. هنبتدي الاول بشرح البلوتوث. عندك في البلوتوث هنا اللي بين ده هو في سي سي، هو 5 فولت، والبن ده اللي هو جراوند اللي هو سالب يعني، وعندك ده اللي هو تي اكس دي، واختصارا في الاردوينو اللي هو تي اكس. وعندك هنا نفس البن ده هو ار اكس دي، اختصارا في الاردوينو ار اكس. هما في بنات الديجيتال هما 0 والوان، هو تي اكس والار اكس ارسال واستلام في البلوتوث. كده عرفنا البلوتوث وبناته ايه. نبتدي توصيله. هجيب المظهر دي كده، هنجيب المظهر دي كده، نحط البلوتوث هنا كده، تمام. هجيب سلوكك هو فيميل، تبتدي توصل كده كده. ده اللي هو التي اكس، وده اللي هو ار اكس، تمام. نجيب الاردوينو بتاعنا اللي هو البامبا ده اللي هو الاحمر ده اللي هو قلنا تي اكس اللي هو الواحد، والبرتقاني اللي هو ار اكس. وعندك هنا السالب والموجب بالنات. هتجيب سلك هنا كده في الموجب هنا، توصل 5 فولت، وبعد كده تجيب السلك ده توصله بالجراوند، تجيب اليو اس بي بتاع الاردوينو، كده البلوتوث منورش، يبقى فيه خطأ. لو جربت كده مثلا كده في خطأ، نيجي كده برضو في كده في خطأ في التوصيل كده 5 فولت كده، بس كده كده توصلنا تمام. البلوتوث كده اشتغل تمام كده. نبتدي اهو نبتدي توصيل المطارد اللي بره. توصيل المطرد ديليفر بالاردوينو. هتجيب الاردوينو بتاعك كده، وتجيب 4 سلوك ميل في ميل بالشكل ده كده، وهنبتدي نركبهم كده بالموتور ديليفر كده بالشكل ده.
الكود اللي هسيبه لكم في الوصف انا كاتب فيه بالنت. انا عامل على بالنت 8 و9 و10 و11 دي نص بنفس الترتيب. نعمل كده 8 9 و10 و11. تمام كده. اوكي، نبتدي نوصل الباور المتدلفر. ده البن اللي هو الجراوند. وده البن اللي هو 5 فولت. توصل عندك كده 5 فولت وجراوند. وتوصل اليو اس بي بتاعك بالشكل ده. بالاردوينو كده بالشكل ده. كده التوصيل بتاعنا تمام زي ما انت شايفين قدامكم كده. المتدلفر ابتدى you